ابعت. يعني يا حب يعني. مهرجان كونوليا الدورة الثانية. كونول. ابعت. عسلامة. الفيديو متاع اليوم سبيسيال بورتري d'artiste. شنو هو لو كونسيبت؟ en fait باش نحكي لكم على artiste et en même temps on va réaliser un projet artistique متعلق بالارتيست هذا. حسيتوا تفهموا مليح في وسط الفيديو. Alors l'artiste متاع اليوم c'est Frida Kahlo والبروجي artistique باش نستحقوا له tout simplement de la colle, مقص و papier cansant باش نجموا نطبعوا عليه un puzzle. Alors concernant le projet d'aujourd'hui, Ahawa, c'est juste un puzzle que vous pouvez trouver facilement sur internet. Donc باش نقصوه وباش نعمروا البارتي هذيا اللي en fait كل كارو باش يجي يتحط في بلاصه باش نلصقوه باش يولي عندنا tout simplement un tableau, un portrait نتاع فريدا كالو. نجمو زاده بعد لاسامبلاج تلونوه باش هكاك تزيدوا ان اكزرسيس سوبليمونتير كو سو سوا بالاقلام ولا بالفوتر ولا بلي كريون باستيل حسيلو كل واحد والميثود نتاعو وسا ديبون من البابي اللي طبعتوا عليه بيان سور. انا جو في لو غاردي en noir et blanc. Alors Frida en fait c'est une artiste mexicaine autodidacte donc تعلمت وحدها كل شيء عصامية التكوين. تولدت عام 1907 وتوفيت عام 1954 دونك عاشت 47 سنة. تولدت في دار اسمها لا كاسا اثول دونك لا ميزون بلو اللي هي تو المتحف اللي فيه الحاجات نتاعها الكل المتحف نتاعها. امها اللي مكسيكان وبوها اللي المان. عاده à l'âge de 6 ans en fait elle a eu une maladie اللي خلاتها ساقها اليمين ما عادش تنمو كوريكتومون. دونك في المكتب صحابها سي كاماراد دو كلاس كانوا يعيطوا لها فريدا لا بواتوز ولا دونك فريدا العرجاء على خاطر هي تكوى en fait. عام 1922 عملت هكا مشات elle a falsifié des documents officiels باش بدلت لا دات دو نيسانس نتاعها en fait ملي كانت عام 1907 ردتها عام 1910. علاش؟ جوست بور كو سا كوانسيد معناها كوم كوا مع العام اللي بدات فيه الثوره المكسيكيه. عام 1925 en fait elle a eu un accident de bus, accident مخطر برشا خلاها gravement blessée. قعدت pendant 3 mois alitée donc في الفرش ما تتحركش. بعد en fait اكتشفوا انه عندها des fractures au niveau des vertèbres donc عندها كسر في العمود الفقري وكل شيء. الحاجه اللي خلاتها تلبس un corset en plâtre pendant 9 mois. Et en fait بعد l'accident بدات البانتور ووقتها العائله نتاعها باش يعاونوها باش نجم تعمل بانتور الوغ كو هي معناها الوقت الكل راقده. عملوا لها في الستركتور نتاع الفرش نتاعها كيما السيستم نتاع البالداكان وعملوا لها الفوق مرايه كبيره باش هكاك تنجم تشوف روحها وتكون هي لو موديل نتاع لي بانتور نتاعها. دايوغ فما شكون يقول لك هذاك علاش عملت autant d'auto-portraits donc الوقت الكل خاطر تصور في روحها. دايوغ عندها 55 auto-portraits. دونك فريدا عملت برشا عمليات جراحيه بعد الاكسيدون هذايا. وعام 1928 بدات تهتم بالقضيه نتاع ليمانسيباسيون دو لا فام دونك قضيه تحرير المراه فيو كو لا سوسيتي مكسيكان وقتها اللي تي تري ماتشيست دونك بالنسبه لها كانت قضيه مهمه على الاخر في حياتها. ساشون كو بالنسبه لها اهم حاجه معناها في الحياه عندها هي لي فواياج لا ليبرتي اي توت سورت دو بليزير. دونك بالنسبه لها مهم على الاخر انها تهتم بقضيه كيف هكا على خاطر باش تمكنها هي وغيرها من انهم يتحروا ويعملوا اللي يحبوا. عام 1929 تعرفت على l'artiste mondialement connu pour ses peintures murales اللي اسمه دييغو ريفيرا. وان فيت وراتو لي بانتور نتاعها يخي فريمون انبهر بالكاليتي نتاع الخدمه نتاعها وكل شيء وانبهر بها زاده. دونك عرسوا عام 1929. مالوروزمون دييغو ريفيرا في ساعه il l'a trompé donc خانها يخي. بعد هذاك ولاو الزوز عندهم des relations extra-conjugales. Et d'ailleurs Frida concernant son orientation sexuelle elle séduisait aussi bien les hommes que les femmes. donc هذايا حاجه peut-être مش الناس الكل يعرفوها حتى كان تلقاهم مغرومين بفريدا وكل كواكو هذايا ما يبدل حتى شيء في الشخص نتاعها وفي لي زوفر نتاعها وفي الكاليتي نتاع الفن اللي عملته. اي دونك فريدا هي ودييغو طلقوا بعد عاودوا عرسوا مي الوقت الكل كانت الغولاسيون نتاعهم يعني مهمشه شويه. بعد en fait Frida elle a eu beaucoup de succès donc عملت برشا des expositions باعت des tableaux etc عبر جميع انحاء العالم معناها ودارت برشا بلايص.
ومالوغوزمون بعد elle a eu beaucoup de complications في صحتها دونك elle était obligée باش ترجع للمكسيك باش تقعد تستقر وتقعد في دارها باش تنجم تقري البانتور. لي كومبليكاسيون اللي صاروا لها معناها في الصحه نتاعها اثروا عليها نفسيا على الاخر. دايوغ هي الوقت الكل تحكي على لا سوفرانس نتاعها اوسي بيان مورال كو فيزيك، معناها جاتها اون ديبرسيون فو الحاله نتاعها. وفما شكون يقول اللي اصلا هي ان فيت elle s'est suicidée دونك بوتيتر انتحرت جرت اون اوفردوز تاع دويات. مي بون ماهيش حاجه سور 100% ساشون كو اخر تابلو عملته هو فيفا لا فيدا دونك فيف لا في. دونك كاينو فما شويه تناقض بارادوكس حسيلو هذيك هي تاع كم كوا هي تمجد الحياه ولكن معناها قررت باش توقف حياتها خاطر elle n'en pouvait plus tout simplement. في التستامون نتاعها طلبت انها تكون انسينيري دونك طلبت انه يحرقوا الجثه نتاعها على خاطر تو سامبلومون بالنسبه لها عدت برشا وقت في حياتها وهي راقده دونك ما حبتش تقعد دون لا بوزيسيون اوريزونتال حتى وهي متوفيه. دونك توا لي ساندر نتاع فريده موجودين دون اون اورن الفورمه نتاعها كيما الفورمه نتاع الراس نتاع فريده. دونك كاينو لو بورتري نتاع فريده وموجوده في المتحف نتاعها دونك la maison bleue وإلا la casa azul. Le mouvement artistique اللي خدمت به فريدة c'est le réalisme et في les œuvres نتاعها نلقاوها elle a mis en valeur la culture mexicaine, les tenues traditionnelles, les bijoux locaux وعملت برشا des autoportraits سواء وحدها سواء معها حيوانات par exemple وديما تعبر فيهم معناها على la souffrance physique et morale اللي كانت تحس فيها وإلا زادا كانت تعبر على علاقتها هي وراجلها دونك ديما ça tournait autour de ça. حكيت برشا زاده على الاكسيدون اللي قلب لها حياتها كومبليتمون دايوغ هو معناها اللي تسبب في المعاناه اللي كانت تحس فيها الوقت الكل وتعتبر هي لو سيمبول دو مكسيك على ليترونجي. علاش؟ على خاطر ان فيت هي لو سيمبول نتاع المقاومه على خاطر قاعده حياتها الكل تقاوم في المرض تقاوم في التعب نتاعها في الديبرسيون في هذا الكل دونك فريمون معتبره ان سيمبول نتاع قوه وعبد هكا مصر انه يعيش وانه يبدع وانه يعبر بطريقه اللي هو يراها صالحه على اللي هو يحس فيه. من اشهر لي تابلو اللي عبرت فيهم على حياتها وعلى اللي عاشته كل هما باغ اكزومبل لوتوبوس الاوتوبوس ولا لا كولون بريزي اللي فريمون ورات كيفاش هي لابسه ان كورسي ان ميتال معناها في البانتور هذيا. فما زادا لو تابلو لوس دوس فريداس معناها لي دو فريدا اللي ان فيت يجسد علاقتها هي ودييغو كيفاش كي هي معاه قداش هي سعيده وكيفاش كي تخلى عليها قداش هي كانت تعيسه في حياتها وكانت تنزف معناها اون كيلكو سورت. اي سينون فما زادا لو تابلو ميس ابويلوس ميس بادريسيو اللي هو مي غران بارون مي بارون اي موا تحكي ان فيت على لي زوريجين نتاعها دونك توري انه لي غران بارون نتاعها ماتيرنيل كيفاش عايشين جوغ هما في الارض دونك الارض هي لو مكسيك وكيفاش سي غران بارون باترنيل فيو كو هما يسون المان دونك موجودين في البحر وكاين هي معناها اللي تجمعهم هذوما الكل وهي موجوده دون لا ميزون بلو دون لا كاسا ازول. فوالا باش نوريكم من قريب شويه كيفاش خرجت دونك كملت لاسامبلاج وتوا باش نبدا نلصقها. لاسامبلاج كمل والبورتري سي بون ولا ظاهر. نعرف اللي تنجموا تو سامبلومون معناها تطبعوا ان بورتري نتاع فريده وتحطوه في كادر ولا اللي هو مي ديما تعجبني كي يبدا عندي ما توش بيرسونيل في الخدمه هذيك في الحاجه اللي انا معلقتها باغ اكزومبل في داري ولا حاجه خاطر سافا مو رابلي دي سوفونير ولا دي مومون اللي انا عشتهم كو سو سوا عملت جو هكا وحدي كي خدمت لو بروجي ارتستيك ولا نجموا نتوما مثلا تكونوا تخدموا فيه مع صغاركم دونك باش يفكركم في حاجه هكا باهيه وسامباتيك وشختوا عليها. اي بور كونكلور حبيت نقول انه فريدا كالو فريمون صنعت من الضعف قوه على خاطر بوتيتر كان ما عاشتش التجارب المأساويه معناها اللي صاروا لها في حياتها. راهي فريده ماهيش فريده وراهي بوتيتر ما تشهرتش لك الدرجه وبوتيتر راهي ما تلزتش تعمل دو لا بانتور ايتترا. دونك فريمون لو فات ديتر سبيسيال ولا ديفيرون ولا لو فات انه واحد يعيش تجارب صعيبه في حياته ما ينجم كان يكون معناها دافع باش واحد يسكسبريم اكثر وباش فريمون يوري روحه بطريقه مختلفه على خاطر ما تنجمش تكون تجارب ولا مشاكل صحيه ما لازمهاش تكون ان فران للنجاح نتاعنا ولا انه اون اكومبلي كلكو شوز. لو فيروس مازال موجود دونك نحاولوا نطبقوا لي جيست باريير نغسلوا يدينا مليح نلبسوا الماسك ونحاولوا نطبقوا التباعد الجسدي. مهرجان كونوليا الدورة الثانية وواجب التعقيم باش نقعدوا في السليم.